الأمم المتحدة تؤيد جهود حكومة مصطفى الكاظمي لإرساء علاقات عراقية متوازنة مع المجتمع الدولي، وتؤكد دعمها لسيادة العراق واستعدادها لتقديم المساعدة الفنية في مجال مكافحة الفساد وحماية استقلالية مفوضية الانتخابات. الديوان الأميري الكويتي يؤكد استقرار صحة الأمير الشيخ صباح الأحمد، وينفي ما تداولته بعض وسائل الإعلام من أخبار عارية عن الصحة. دمشق تكذب المزاعم الغربية بشأن الملف الكيميائي وتؤكد وفاءها بالتزاماتها الناشئة عن انضمامها لاتفاقية حظر الأسلحة الكيميائية وتدميرها كامل مخزونها من عام 2014. مصادر مطلعة لبنانية تشير إلى أن التيار الوطني الحر أكبر كتلة مسيحية في المجلس النيابي يقرر عدم المشاركة في حكومة مصطفى أديب، وأن الثنائي الشيعي سيكون أكثر تشددا في مقاربة المعايير عند تشكيل الحكومة الجديدة. الرئيس الأمريكي يصرح بأن لدى الولايات المتحدة أسلحة لا نظير لها في روسيا والصين، وأن الجيش الأمريكي هو الأقوى في العالم. مشاهدينا، نشرة أخبار من صوت العرب، حياكم الله إلى التفاصيل. وأبدأ النشرة من بغداد، إذ أبدت الأمم المتحدة استعدادها لتقديم مساعدة فنية للعراق في مجال مكافحة الفساد، ودعت إلى حماية استقلالية مفوضية الانتخابات، مؤكدة أنها مكلفة بتقديم المشورة والدعم الفني للمؤسسات العراقية لإجراء عملية الاقتراع. وقالت ممثلة الأمم المتحدة في العراق جنين بلاسخارت أنها تؤيد جهود حكومة الكاظمي في إرساء علاقات دولية متوازنة، مبينة أن الأمم المتحدة تدعم السيادة العراقية، وأن المجتمع الدولي أبدى دعمه للعراق في محاربة الإرهاب وإعادة الاستقرار والإعمار. وأضافت بليسخارت أن الحكومة العراقية تعهدت بإجراء انتخابات مبكرة ذات مصداقية، ويجب أن تكون الانتخابات بقيادة عراقية، مؤكدة ضرورة حماية استقلالية مفوضية الانتخابات. التقرير التالي من مديرة مكتب صوت العرب في بغداد الزميلة ولا شاكر والمزيد. مع قرب موعد الانتخابات البرلمانية في العراق، يتراجع اهتمام المواطنين بها بسبب الفساد الاقتصادي والإداري المتفشي في البلاد، فضلا عن عملية التزوير والتلاعب بنتائج الانتخابات، والذي خلق شرخا كبيرا بين السلطة والشعب، ما أدى لعدم تصديق المواطن لأي من حديث ساسته، بما في ذلك توقيتات الانتخابات ومواعيدها المحددة سلفا. موضوع الانتخابات القادمة التي تعد بها الحكومة الجديدة إنما هي مواعيد يصعب تصديقها ويصعب تحقيقها، لأن هذه الانتخابات لم يبقى لها فرصة كبيرة، ولحد الآن قانون الانتخابات لم يتم إنجازه. لحد الآن المواطن العراقي غير مستعد لخوض الانتخابات للتجربات المريرة التي مرت بالانتخابات السابقة، من حرق الصناديق ومن تزوير وكافة أشكال الانتهاكات لحقوق الإنسان ولحقوق الانتخاب. ورغم الشعارات الكبيرة التي تتحدث بها الأحزاب حول التغيير القادم، المواطن ما زال معتقدا بالمحاصصة كنهج باق رغم محاولات التغيير، فالكتل السياسية تتمسك بخيارات تنفعها، ولعل المحاصصة أكثرها نفعا وتحمل مردودا كبيرا للطبقة السياسية. الكتل السياسية لا تستطيع أن تتنازل عن حصصها، وستبقى المحاصصة، ويبقى العراق يدور في حلقة مفرغة بين الكتل السياسية وبين استحقاقاتها وبين المطالب الحقيقية للشعب العراقي التي يصعب تحقيقها في هذه المرحلة. ورغم أنها ضرورة ديمقراطية ومن أبرز سمات التداول السلمي للسلطة، فالمواطن بات يرفض أن يستغل وعيه من قبل الأحزاب التي تلهث خلف السلطة، ويرفض تصديق أو السير خلف وعود المرشحين الذين يقولون ما لا يفعلون. في الكويت أكد الديوان الأميري في بيان له فجر اليوم الجمعة أن الوضع الصحي للأمير الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح مستقر، نافيا بذلك الشائعات المتداولة حول تدهور حالته الصحية ووفاته.
جاء البيان الذي نشرت وكالة الأنباء الكويتية الرسمية ردا على ما تداولته بعض وسائل الإعلام من أخبار عارية عن الصحة. فقد أكد وزير شؤون الديوان الأميري الشيخ علي جراح الصباح بأن الحالة الصحية لأمير البلاد مستقرة ويتلقى العلاج المقرر. وهاب الديوان الأميري الكويتي بالجميع تحري دقة واستيفاء المعلومات المتعلقة بصحة أمير البلاد من مصادرها الرسمية وألا يلتفت إلى الأخبار المغرضة. جدد مندوب سوريا الدائم لدى الأمم المتحدة بشار الجعفري التأكيد على زيف المزاعم التي تروج لها بعض الحكومات الغربية بشأن الملف الكيميائي في سوريا. وشدد الجعفري خلال جلسة لمجلس الأمن عبر اتصال مرئي حول الحالة في الشرق الأوسط على أن دمشق أوفت بالتزاماتها الناشئة عن انضمامها لاتفاقية حظر الأسلحة الكيميائية ودمرت كامل مخزونها منذ العام 2014، ما يتطلب إغلاق هذا الملف نهائيا. وجدد الجعفري ترحيب سوريا بزيارة فريق تقييم الإعلان لعقد جولة المشاورات 23 والتي أجلت الأمانة الفنية نتيجة تفشي وباء كورونا بهدف حل جميع المسائل المتعلقة به. في رام الله قال أمين سر اللجنة التنفيذية لمنظمة التحرير الفلسطينية صايب عريقات إنه تم تبني جميع بنود المشروع الفلسطيني في الجامعة العربية، بما في ذلك رفض صفقة القرن واعتماد خطة الرئيس الفلسطيني محمود عباس في مجلس الأمن. وأضاف عريقات أنه خلال مؤتمر وزراء الخارجية العرب كان هناك خلاف على إدانة ما قامت به الإمارات العربية من تطبيع مع الاحتلال، ولكن رفض بعض الدول العربية لهذا البند لا يعني أن جميع الدول العربية وافقت على ما تقوم به دولة الإمارات. وأشار عريقات إلى أن كوشنر استطاع تحقيق اختراق وهو محق بأن ذلك تغيير في الشرق الأوسط، لكنه يعي تماما أن صفقة القرن والاحتلال والاستيطان إلى زوال. وثق مكتب الأمم المتحدة لتنسيق الشؤون الإنسانية أوتشا هدم ومصادرة 389 مبنى يملك فلسطينيون بين شهري مارس وأغسطس من العام الجاري، أي بمعدل 65 مبنى شهريا. وقال المكتب إن سياسة الهدم مستمرة رغم أن الاحتلال الإسرائيلي أشار في المراحل الأولى من جائحة كورونا إلى تقييد سياساته الطويلة الأمد في هدم منازل الفلسطينيين. ودعا منسق الشؤون الإنسانية في الأرض الفلسطينية المحتلة جيمي ماغولدريك إلى وقف عمليات الهدم غير المشروعة خاصة في ظل انتشار جائحة كورونا، موضحا أن تدمير المباني الأساسية خلال أزمة كورونا يبعث على القلق بشكل خاص، حيث زادت الجائحة العالمية من احتياجات الفلسطينيين وأوجه ضعفهم، وهم في الأصل يرزحون تحت وطأة الوضع غير الطبيعي الناشئ عن احتلال عسكري طال أمده. إلى ذلك يواصل عدد من المستوطنين عمليات نهب الأراضي في منطقة الفارسية بالأغوار الشمالية من خلال وضع علامات حديدية وزراعة الأشجار فيها ضمن مخططاتها الاستيطانية. وقام مستوطنون إسرائيليون بزراعة المزيد من الأشجار في الفارسية إلى جانب عمليات تجريف لتسهيل العمليات الاستيطانية في المنطقة. وتشهد منطقة الفارسية في منطقة وادي المالح شرق مدينة طوباس موجة جديدة من عمليات الاستهداف الممنهج التي تهدف بالأساس إلى ضرب الوجود الفلسطيني في مناطق الأغوار والسيطرة الكاملة على مقدرات المنطقة.
في لبنان بلغ التنسيق ذروته خلال الساعات القليلة الماضية بين الأطراف السياسية اللبنانية المعنية بملف تشكيل الحكومة الجديدة، ما يؤشر باقتراب الإعلان عنها خلال أيام. وقال مصدر مقرب من الرئاسة اللبنانية أن غالبية المشاورات تتركز حول ضرورة الإسراع في الإعلان عن التشكيلة الجديدة قبل المدة المقررة لانتهائها بحلول يوم الثلاثاء المقبل، مع أهمية تجاوز جميع العقبات وجعل التسهيل سيد الموقف. وكشف المصدر أنه جرى خلال الاجتماع الذي انعقد بين الرئيس عون وأديب الأربعاء الماضي بحث التركيبة الحكومية وما هو مطلوب منها في المرحلة المقبلة. وفي بيروت أيضا ذكرت تقارير إعلامية لبنانية نقلا عن مصادر مطلعة أن التيار الوطني الحر أكبر كتلة مسيحية في المجلس النيابي قرر عدم المشاركة في حكومة المهمات وفق ما سماها الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون، الذي أكد أنه لن يترك لبنان قبل تحقيق الإصلاحات وإنقاذه من براثن الفساد. وكشفت المصادر أنه بعد إعلان التيار الوطني الحر من عين التينة تفضيله مبدأ المداورة في الحقائب، حين بدا وكأنه يوجه رسالة إلى رئيس مجلس النواب نبيه بري في عقر داره، جاء الرد سريعا برفض فكرة المداورة والتمسك بالتوقيع الشيعي الذي يمثله موقع وزارة المال، فيما برز في المقابل إحجام حزب الله عن تحديد موقفه من المشاركة في الحكومة المقبلة، مفضلا الصمت حتى إشعار آخر. وفي سياق المتصل أشارت أوساط سياسية مقربة من فريق الثامن من آذار إلى أن الفريق وخاصة الثنائي الشيعي منه سيكون أكثر تشددا في مقاربة المعايير التي ستعتمد في تشكيل الحكومة بعد الرسالة الأمريكية التي استهدفته في عقر داره السياسي، لأن أي تساهل أو تهاون على مستوى تلك المعايير قد يفسر نوعا من الضعف والتراجع أمام الضغط الأمريكي، وبالتالي فإن ما كان ممكنا قبل الدفعة الجديدة من العقوبات يبدو أنه أصبح صعبا بعدها. إلى ذلك أوضح رئيس الحكومة اللبنانية الأسبق فؤاد السنيورة أن الفكرة من ترشيح مصطفى أديب لرئاسة الحكومة المقبلة هو أن ينجح لبنان في تخطي الجرثومة الخبيثة التي عصفت بالبلد والأحزاب اللبنانية، مشيرا إلى أن الخروج من ذلك قد يكون من خلال اقتراح اسم ليس محسوبا على أحد وليس تابعا حزبيا. واعتبر السنيور أن تسمية أديب تضحية كبيرة مقابلها مكسب للبلد بالعودة إلى الطائف والدستور، مشيرا إلى أنه لا يخفى على أحد أن الفرنسي لديه مصالح في لبنان والعراق وفي إيران، ويسعى ليكون له موطئ قدم في هذه الدول واستراتيجية لمواجهة تركيا. وأكد أنه في هذا الظرف الحكومات المصغرة فعالة أكثر وتجيد استخدام الوقت بشكل أفضل من الحكومات الفضفاضة التي تستهلك الوقت في النقاشات والخلافات، مشددا على أن هذه الحكومة حكومة إنقاذ وكل هم المسؤولين هو استعادة ثقة اللبنانيين بالدولة واستعادة ثقة العالم العربي والدولي بالدولة. وفي غضون ذلك أشاد الرئيس اللبناني ميشيل عون بالدور الذي قام به الجيش بمختلف وحداته بعد الكارثة التي وقعت نتيجة الانفجار الذي حصل في مرفأ بيروت في 4 أغسطس الماضي. وأكد عون خلال ترأسه اجتماعا حضره قائد الجيش العماد جوزيف عون أكد على ضرورة الاستمرار في العمل لإزالة الآثار التي نتجت عن الانفجار وتوفير المساعدات للمتضررين وإيصالها إليهم ومسح الأضرار التي لحقت بالمرفأ وفي المناطق المجاورة تمهيدا لبدء عملية الإعمار وترميم المنازل المتضررة قبيل حلول فصل الشتاء. واعتبر رئيس عون أن التنظيم الذي اعتمد في مواجهة تداعيات الانفجار سواء في عمليات الإغاثة أو رفع الأنقاض أو مساعدة العائلات المتضررة أو تسلم المساعدات التي وردت من عدة دول حقق النتائج المرجوة منه لجهة الدقة في التنفيذ وتغطية كل الأماكن المتضررة وتأمين المساعدات العاجلة ومتابعة العمل في مرفأ بيروت.
اعترف الجيش الإسرائيلي بسقوط الطائرات المسيرة التابعة له في الأراضي اللبنانية، وأوضح في بيان أنه لا خشية من تسرب للمعلومات التي تحملها هذه الطائرة. يأتي ذلك بعد أن أعلن الجيش اللبناني في وقت سابق عن إسقاط طائرات مسيرة تابعة لجيش الاحتلال على مسافة تبعد 200 متر من الخط الأزرق داخل الأراضي اللبنانية بعد اختراقها الأجواء اللبنانية فوق بلدة عيت الشعب جنوب البلاد. وجاء هذا الإعلان بعد أسبوع من عقد الاجتماع الثلاثي برئاسة القائد العام لليونيفيل اللواء ستيفانو ديل كول في الناقورة، وبحضور ممثلين عن الجيشين اللبناني والإسرائيلي، والذي بحث الأوضاع على طول الخط الأزرق، وعلى وجه الخصوص التوتر الذي ساد بعد تبادل إطلاق النار بين حزب الله والجيش الإسرائيلي قبل نحو أسبوعين. تفقد رئيس هيئة الأركان الأردنية المشتركة اللواء الركن يوسف الحنيطي موقع الانفجار الذي وقع في أحد مستودعات ذخائر الهاون القديمة قيد التفكيك في منطقة الطافح القريبة من مدينة الزرقاء، والواقعة في منطقة معزولة غير مأهولة بالسكان. واطلع اللواء الركن الحنيطي على الإجراءات التي قامت بها القوات المسلحة الأردنية بالتعاون مع الأجهزة الأمنية، والتي اشتملت على عمليات عزل المنطقة بعد الانفجار وعمليات الإطفاء وإجراءات تطهير المنطقة للتأكد من خلوها من أي مادة قابلة للانفجار. وأوعز الحنيطي باتخاذ الإجراءات كافة والتدابير المطلوبة، مؤكدا أن الاستجابة السريعة والمهنية العالية في التعامل مع الانفجار وبوقت قياسي للقوات المسلحة والأجهزة الأمنية حال دون وقوع خسائر أكبر. هذا وكانت سلسلة انفجارات قوية هزت قاعدة عسكرية على مشارف مدينة الزرقاء إلى الشمال الشرقي من العاصمة الأردنية عمان. وقال وزير الدولة لشؤون الإعلام أمجد العضايلة إن انفجارا وقع في الساعات الأولى من فجر اليوم الجمعة بمستودع يحتوي على قنابل مورتر غير صالحة للاستعمال تابع للقوات المسلحة الأردنية. وأضاف العضايلة أن التحقيقات الأولية تشير إلى أن الانفجار نتج عن تماس كهربائي في المستودعات التي تقع في منطقة معزولة وغير مأهولة بالسكان وتخضع للمراقبة المباشرة بواسطة الكاميرات. وأضاف وفقا للقيادة العامة فإنه لم تسجل أي إصابات نتيجة الانفجار. ونقلت مديرة مكتب صوت العرب في عمان ربا أغا عن مصدر عسكري مسؤول في القيادة العامة للقوات المسلحة الأردنية قوله إن التحقيقات الأولية تشير إلى أن الانفجار ناتج عن ارتفاع درجات الحرارة، ما أدى لحدوث تفاعل في المادة الكيميائية الموجودة داخل إحدى حشوات قذائف الهاون. وفي السودان أفادت وسائل الإعلام باندلاع حريق بمعسكر الذخيرة التابع للجيش السوداني شمالي العاصمة الخرطوم مساء أمس. ويضم المعسكر الذي اندلع فيه الحريق مخازن لأسلحة متنوعة وذخائر تتبع للجيش السوداني. وحسب شهود عيان فإن الحريق أعقبه انفجار ضخم وتطاير شظايا الذخائر والصواريخ. ومن المرجح أن يكون سبب الحريق صاعقة رعدية ناتجة عن أمطار غزيرة هطلت على المنطقة. هذا ويقع معسكر الذخيرة قرب ضاحية الكدرو شمالي الخرطوم. وقعت قطر وجنوب السودان مراسم إقامة علاقات دبلوماسية بينهما في مقر بعثة دولة قطر الدائمة لدى الأمم المتحدة في نيويورك. وأكد الطرفان بحسب وكالة الأنباء القطرية رغبتهما في تقوية وتطوير علاقات الصداقة والتعاون في المجالات السياسية والاقتصادية والتجارية والثقافية. وشدد على أهمية إقامة علاقات ثنائية وفق مبادئ ميثاق الأمم المتحدة.
أعلنت وزارة الدفاع التركية اليوم عن إجراء مناورات عسكرية قبالة السواحل الليبية. وأفادت الوزارة بأن المناورات جاءت في إطار الاتفاق الموقع بين تركيا وحكومة الوفاق برئاسة فايزة سراج المتعلق بترسيم الحدود البحرية، وشملت إجراء تدريب على البحث والإنقاذ في البحر بمشاركة فرقاطة ومروحية كانت على متنها. يأتي ذلك رغم الانتقادات الدولية والإقليمية للإجراءات أحادية الجانب التي تتخذها الحكومة التركية في منطقة شرق المتوسط. أكدت المتحدثة الرسمية باسم وزارة الخارجية الروسية ماريا زاخاروفا أن بلادها لم تتدخل ولا تنوي التدخل بالعمليات الانتخابية في الولايات المتحدة والدول الأخرى. وأشارت زاخاروفا ردا على فرض واشنطن عقوبات على 3 مواطنين روس بدعوى محاولتهم التأثير على الانتخابات الأمريكية. أشارت إلى أن موسكو اقترحت على الأمريكيين أكثر من مرة مناقشة جميع القضايا ذات الصلة وإيجاد حلول لها بطريقة هادئة وغير مسيسة في إطار حوار يقوم على الاحترام المتبادل، إلا أنه لم يرد أي جواب من الأمريكيين حتى الآن. جددت البرلمانية إلهام عمر الديمقراطية عن مينيسوتا دعوتها للرئيس الأمريكي دونالد ترامب للاستقالة من منصبه بسبب التقارير الجديدة التي تفيد بأنه قلل من خطورة فيروس كورونا. وقالت عمر إن أكاذيب ترامب كلفت أرواح الأمريكيين وطالبته بترك منصبه. وأوضحت عمر أن ترامب قلل مرارا من أهمية تهديد وخطورة فيروس كورونا، وأنه نتيجة لذلك دفع أكثر من 200,000 شخص أرواحهم ثمنا لهذه الأكاذيب. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إن الولايات المتحدة تملك أسلحة لا توجد لدى روسيا والصين، مضيفا بأن الجيش الأمريكي هو الأقوى. وأشار الرئيس الأمريكي في لقاء مع مناصري في ميشيغان إلى قوة الجيش الأمريكي وامتلاكه أنظمة صواريخ وأسلحة لم تشاهد من قبل. كما وصف ترامب الأشخاص الذين يتحدثوا عن إفشائه للأسرار وصفهم بالمرضى. هذا وتعرض ترامب لانتقادات بسبب حديثه في مقابلة مع الصحفي بوب وودورد حول وجود بعض الأسلحة السرية القوية في الولايات المتحدة. رفضت هيئة قضاة أمريكيين أمرا توجيهيا أصدره الرئيس دونالد ترامب ينص على استبعاد المهاجرين غير الشرعيين من التعداد السكاني الذي يحدد التمثيل في الكونغرس. وقالت هيئة القضاء إن الأمر المذكور غير قانوني، غير أن قرارها يمكن استئنافه أمام المحكمة العليا الأمريكية. ويشكل الأمر التوجيهي غير المسبوق تحديا للتفويض الدستوري المعمول به منذ زمن طويل بإحصاء كل شخص في البلاد كل 10 سنوات كأساس لتحديد تمثيل كل ولاية في مجلس النواب المكون من 435 مقعدا. قال المرشح الديمقراطي للانتخابات الرئاسية الأمريكية جو بايدن إنه سيحتفظ بوجود صغير للقوات الأمريكية في العراق وأفغانستان إذا تم انتخابه، وأنه لا يخطط لخفض كبير لميزانية الدفاع الأمريكية. وأضاف بايدن أنه يؤيد سحب القوات، مبينا أن المشكلة تكمن في الإرهاب وتنظيم داعش الإرهابي، مشددا على أهمية تنسيق قدرات العمليات الخاصة مع الحلفاء. وجعل ترامب تقليص وجود القوات الأمريكية في الخارج قضية مركزية في حملات الانتخابية، وينتقد الحروب الأمريكية التي لا نهاية لها.
حث المبعوث الأمريكي الخاص لأفغانستان زلماي خليل زاد أطراف التسوية الأفغانية على تقديم تنازلات متبادلة. وقال خليل زاد إنه لا يمكن أن يكون هناك حل سياسي دون تقديم تنازلات متبادلة، مشيرا إلى أن تاريخ أفغانستان الحديث يكشف أن احتكار السلطة وتطبيق أيديولوجية القوة لن يسفر إلا عن صراع مستمر، فضلا عن أنهما سيعرضان البلاد لتدخل قوي آخر. ووصف خليل زاد المحادثات التي ستفتتح في الدوحة غدا بأنها فرصة تاريخية لإنهاء 40 عاما من الحرب الأهلية في أفغانستان. والآن مشاهدينا إلى جولة اقتصادية والزميل محمد سمير. إليك محمد، مساء الخير، تفضل. مساء الخير، حياك الله. نشرة اقتصادية لهذه الساعة من صوت العرب. بداية دائما بأهم العناوين. السودان يعلن حالة طوارئ اقتصادية بسبب تراجع العملة، ويشكل محاكم خاصة لمكافحة التهريب وجرائم أخرى تقوض الاقتصاد. ميزان المعاملات الجارية في تركيا يسجل عجزا بنحو $1,820 مليون خلال يوليو الماضي بسبب كورونا. وبريطانيا تتوصل إلى أول اتفاق تجاري رئيسي مع اليابان لمرحلة ما بعد بريكزيت بهدف زيادة حجم التبادل التجاري بين البلدين. أهلا بكم. أعلن السودان حالة طوارئ اقتصادية بعد أن تراجعت عملته تراجعا حادا خلال الأسابيع الأخيرة بسبب تخريب ممنهج. وأشار مسؤولون سودانيون إلى أن الحكومة الانتقالية التي تدير الدولة منذ الإطاحة بنظام عمر البشير العام الماضي ستشكل محاكم خاصة خلال الأيام المقبلة لمكافحة التهريب وجرائم أخرى تقوض الاقتصاد. هذا وشهد الجنيه السوداني تقلبات حادة خلال الأيام الأخيرة، ما أدى إلى وقف كبار موردي الأغذية توزيع منتجاتهم ورفع أسعار الأغذية ما بين 50 إلى 100% في متاجر البقالة والتجزئة. بحث وزير البترول المصري طارق الملا مع السفير الفرنسي بالقاهرة ستيفان روميتي تعزيز فرص التعاون والشراكة بين قطاع البترول المصري والشركات الفرنسية في ضوء الفرص الاستثمارية المتنامية في مختلف أنشطة صناعة البترول والغاز في مصر. بدوره أكد السفير الفرنسي أن عددا من الشركات الفرنسية أبدت رغبتها واهتمامها بالاستثمار في قطاع البترول والغاز المصري في ظل الطفرة الاقتصادية خلال السنوات الأخيرة، ما يهيئ المناخ لجذب المزيد من الاستثمارات الفرنسية وتحقيق المنافع المشتركة لكلا الجانبين. عرضت مصر تجربتها في مواجهة جائحة كورونا وقدمت بعض المقترحات لمساعدة الدول النامية ومتوسطة النمو لمواجهة الأزمة. جاء ذلك خلال مشاركة وزيرة التخطيط والتنمية الاقتصادية المصرية هالة السعيد في اجتماع مناقشة تمويل خطة التنمية المستدامة لعام 2030 في عصر كورونا وما بعده، الذي نظمته الأمم المتحدة عبر خاصية الفيديو كونفرنس. حددت شركة قطر للبترول سعر البيع الرسمي للنفط الخام البحري خلال أكتوبر المقبل عند خصم 75 سنتا للبرميل عن متوسط الأسعار المعروضة لخامي عمان ودبي على بلاتس، بانخفاض قدره $35 سنتا عن الشهر الجاري. كما حددت الشركة سعر البيع الرسمي لخام قطر البري خلال أكتوبر المقبل عند خصم 90 سنتا للبرميل عن متوسط عمان ودبي، بانخفاض قدره $40 سنت.
يدرس صندوق الاستثمارات العامة السعودي الاستثمار في الطرح العام الأولي لشركة التكنولوجيا المالية الصينية أنت جروب التابعة لمجموعة علي بابا. وتقدمت أنت جروب الشهر الماضي بطلب لإدراج مزدوج في هونغ كونغ وستار ماركت وهي سوق في شنغهاي. وقالت مصادر مطلعة إن حجم الطرح المتوقع قد يصل إلى 30 مليار دولار إذا سمحت ظروف السوق، مشيرين إلى أن صندوق الاستثمارات العامة تلقى اتصالات من أنت جروب عن طريق مستشاريها للنظر في الاستثمار في الصفقة. كشف وزراء عمل مجموعة العشرين عن خسارة الاقتصاد العالمي نحو 400 مليون وظيفة بدوام كامل خلال 3 أشهر بسبب كورونا. وقال البيان الختامي لوزراء العمل والتوظيف لمجموعة العشرين إن جائحة كورونا خلفت آثارا كبيرة على أسواق العمل الوطنية والعالمية، مؤكدا استمرار العمل على المستوى الفردي والجماعي لدعم جميع العمال الذين تعرضوا لخسارة وظائفهم وانخفاض ساعات عملهم وخسارة مصادر دخلهم. يبدو أن قطاع الطيران العالمي سيشهد انتكاسة كبيرة سواء في الوظائف أو معدل التشغيل خلال الأعوام المقبلة، إذ توجد خطط لدى شركات أمريكية لخفض ما يقرب من 18 ألف وظيفة، أي أكثر من ربع قوتها العاملة قبل انتشار جائحة كورونا. نتابع. في وقت يشهد فيه الاقتصاد العالمي حالة من عدم اليقين جراء جائحة وباء كورونا المستجدة، ذكرت وكالة بلومبيرغ أن عملية تعافي صناعة السفر في الولايات المتحدة الأمريكية قد تستمر إلى العام المقبل بشكل أكثر مما كان متوقعا في الأصل إذا تباطأ إنفاق المستهلكين مع تصاعد البطالة. وأكدت الوكالة في تقرير لها أن شركات الطيران والفنادق حققت صعودا في نشاطها في وقت سابق من الشهر الماضي عندما بدأ التعافي من الجائحة معقولا، لكن الأمور تبدو قائمة الآن خصوصا في ظل تخوف العديد من السياح حول العالم من السفر الجوي أو حتى المغامرة بعيدا عن أوطانهم. ويبدو أن قطاع الطيران العالمي سيشهد انتكاسة كبيرة سواء في الوظائف أو معدل التشغيل، إذ توجد خطط لدى شركة MGM روزيرتس لخفض ما يقرب من 18 ألف وظيفة، أي أكثر من ربع قوتها العاملة في الولايات المتحدة الأمريكية قبل انتشار الجائحة، وذلك بعد أن تراجعت الزيارات إلى لاس فيغاس. كما أن شركات الطيران الأمريكية تواجه تخفيضا محتملا في عشرات الآلاف من الوظائف ما لم يمدد الكونغرس لقانون كيرز الذي يهدف بدوره إلى معالجة الركود الاقتصادي الناتج عن جائحة كورونا في الولايات المتحدة الأمريكية. وتقتضي الخطط الأمريكية بتسيير الرحلات الجوية بأقل من 50% من جدولها المعتاد في الربع الأخير من العام الجاري، مع تكبد شركات الطيران الأمريكية والأوروبية خسائر في الإيرادات بأكثر من 50%. وعلى الجانب الآخر للمحيط الهادئ، قالت الوكالة إن أكبر شركة طيران في الصين إير تشاينا سجلت خسائر أقل حدة في الفصل الثاني من العام الحالي، وذلك بقيمة 4 مليارات و600 مليون دولار مع انتعاش السفر الداخلية، في وقت تمكنت فيه الحكومة الصينية من السيطرة على تفشي وباء كورونا إلى حد بعيد. لكنها أضافت أن سوق الطيران في بكين ستكون أول من يتعافى، والاتجاه العام للتعافي والتنمية موات، مشيرة إلى طلب قوي محتمل للسفر إذا تم كبح الفيروس التاجي. سجل ميزان المعاملات الجارية في تركيا عجزا يقل عن المتوقع قدره مليار و820 مليون دولار خلال يوليو الماضي، بينما سجل ميزان الخدمات الذي يشمل السياحة صافي دخل بنحو 288 مليون دولار، ما يرجع في الأساس لارتفاع تكلفة الواردات وانخفاض حاد للسياحة بسبب فيروس كورونا. وقال البنك المركزي التركي أن العجز خلال 7 أشهر من العام الجاري سجل 21 مليارا و630 مليون دولار، ومن المتوقع أن يرتفع أكثر في الأشهر المقبلة على الرغم من تباطؤ وتيرة الزيادة. توصلت بريطانيا إلى اتفاق مع اليابان للتجارة الحرة بينهما في أول اتفاقية كبيرة من هذا النوع تبرمها لندن لمرحلة ما بعد خروجها من الاتحاد الأوروبي. وأفادت وزارة التجارة الدولية في بيان لها أنه سيسمح هذا الاتفاق بزيادة حجم تجارة بريطانيا مع اليابان بما يقدر بنحو 15 مليارا و200 مليون جنيه استرليني، أي ما يعادل 19 مليارا و500 مليون دولار.
أظهرت إحصاءات تدفقات صناديق أسبوعية لبنك أوف أمريكا أن المستثمرين العالميين سحبوا قرابة 24 مليار دولار من صناديق النقد خلال الأسبوع الماضي ليعيدوا توجيه الأموال إلى الأسواق الناشئة، بينما تباطؤوا في الإقبال على التكنولوجيا والذهب. وقال محللو البنك إنه استنادا إلى بيانات من شركة EBFR لتتبع التدفقات المالية الأسبوع الماضي، فإن فئات الأصول التي سجلت أداء دون بقية الأصول منذ بداية العام هي أسهم الأسواق الناشئة، والتي استقطبت نحو 3 مليارات و400 مليون دولار، وهي أكبر قيمة خلال 9 أسابيع. تراجعت أسعار النفط لليوم الثاني على التوالي، إذ تسببت زيادة مفاجئة في مخزونات الخام الأمريكية في التأثير سلبيا على المعنويات التي تعاني بالفعل في ظل تآكل الطلب على الوقود مع استمرار جائحة كورونا. وتراجع خام برنت 15 سنتا أو ما يعادل 14% ليسجل 39 دولارا و91 سنتا للبرميل، بينما هبط خام غرب تكساس الوسيط 7 سنتات أو ما يعادل 20% ليسجل 37 دولارا و23 سنتا للبرميل. والآن مع بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. نهاية نشرتنا الاقتصادية وعودة إلى بسام. شكرا لك محمد، والآن إلى أخبار الرياضة والزميل ناصر عبد الهادي. إليك ناصر، مساء الخير، تفضل. مساء الخير بسام، شكرا حياك جزيلا. الله. مشاهدينا في صوت العرب، نتابع في النشرة الرياضية. رئيس فيفا يشدد على أن إعادة فتح الملاعب أمام الجمهور وفق الشروط الاحترازية أولوية، ويؤكد أن كرة القدم تنخفض قيمتها إلى أدنى درجة في غياب المشجعين. رابطة المحترفين الإماراتية لكرة القدم تعتمد وبصفة نهائية الخطة الاستراتيجية الجديدة 2020-2030 متضمنة 4 محاور للتطوير. قمة الأهلي والإسماعيلي تتصدر الجولة 26 من الدوري المصري، والظروف المتباينة للفريقين تخفت بريق اللقاء مما كان عليه في الماضي. أهلا بكم. تثق اللجنة الأولمبية الدولية باستعداداتها ودعم الحكومة اليابانية لإقامة أولمبياد طوكيو المؤجلة العام المقبل، كاشفة أن الاحتمالات ستخضع للمناقشة خلال أسابيع بالتزامن مع استمرار أزمة كوفيد-19. وأشار رئيس اللجنة الأولمبية الدولية توماس باخ إلى الالتزام التام بتنظيم ألعاب آمنة تحظى بدعم الحكومة اليابانية رغم استقالة رئيس الوزراء شينزو أبي، مؤكدا إجراء مناقشات مكثفة لدراسة السيناريوهات الخاصة بالجائحة سعيا للتركيز على تنظيم ألعاب آمنة. وكشفت وزيرة الأولمبياد سيكو هاشيميتو في وقت سابق أن النسخة المعدلة من الألعاب يجب أن تقام بأي ثمن في 2021. اعتبر رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم جياني إنفانتينو أن إعادة فتح ملاعب المستديرة يبقى الهدف الرئيس مع اقتراب موسم انطلاق البطولات المحلية في ملاعب العالم، موضحا أن سلامة أعضاء المنظومة تتصدر دائما أولويات فيفا. وشدد إنفانتينو عقب اجتماعه مع رئيس الوزراء الإيطالي جوسيبي كونتي لمناقشة استئناف الكالتشيو خلف أبواب موصدة، شدد على أن كرة القدم تنخفض قيمتها إلى أدنى درجة في غياب الجمهور. وأضاف رئيس فيفا أنه من المؤكد إعادة فتح الملاعب ولكن بعيدا عن تحديد المواعيد النهائية، مشددا على العمل بجدية نحو العودة إلى الوضع الطبيعي.
أبلغ نادي الوحدة الإماراتي المسؤولين في الاتحاد الوطني لكرة القدم بعدم قدرته على السفر إلى الدوحة للمنافسة في نهائيات دوري أبطال القارة 2020 بعد ثبوت إصابة العديد من أعضاء النادي بوباء كورونا وخضوعهم لفترة الحجر الصحي. بدوره أخطر الاتحاد الآسيوي للعبة رئيس الاتحاد الإماراتي الشيخ راشد النعيمي برفض الطلب، مبررا قراره باكتمال التحضيرات بالفعل لاستكمال التصفيات اعتبارا من يوم الاثنين المقبل ووصول العديد من الأندية إلى الدوحة. ويحتل الوحدة المركز الثاني في المجموعة الأولى لدوري الأبطال، ويبقى أقرب الأندية الإماراتية للتأهل إلى ثمن النهائي. أكدت رابطة المحترفين الإماراتية لكرة القدم أن الخطة الاستراتيجية الجديدة 2020-2030 المعتمدة تتضمن 4 محاور رئيسة، هي بيئة كرة قدم احترافية وشركات تجارية وتنافسية وكفاءة مالية. وأوضحت الرابطة أنه تم وضع إطار عام لعمليات التخطيط الاستراتيجي وتحديد مراحل بناء الخطة طويلة المدى، مضيفة أنه تم التنسيق مع روابط عالمية للخروج بأفضل الممارسات وتحديد أولويات وأهداف الخطة. أشارت الرابطة إلى عقد سلسلة من الاجتماعات في الفترة من 14 وحتى 17 من سبتمبر الجاري للاطلاع على أفضل الممارسات وتبادل الخبرات لتحسين جوانب العمل. رحب رئيس نادي ظفار العمانية الشيخ علي الرواز بقرار إلغاء بطولة كأس الاتحاد الآسيوي هذا العام رغم برنامج التحضيرات المكثف للنادي العماني للمشاركة في النسخة الحالية من المسابقة. وصرح الرواز للمركز الإعلامي للنادي بأن هناك ترحيبا بقرار الاتحاد الآسيوي رغم تحمل ظفار الكثير من الأعباء المالية والإدارية سعيا لتحقيق نتائج إيجابية في ظل ظروف صحية استثنائية. وختم الرواز تصريحاته بواصفا قرار الاتحاد الآسيوي بالمنصف ويخدم مصالح الأندية، خصوصا تلك التي شهدت في بلادها إلغاء المسابقات المحلية أو ترحيلها أكثر من مرة. تتصدر مواجهة النادي الأهلي وضيفه النادي الإسماعيلي بعد قليل على ملعب برج العرب في الإسكندرية منافسات الجولة 26 من مسابقة الدوري المصرية، والتي انطلقت قبل 24 ساعة وشهدت أكثر من مفاجأة. وتمثل المباراة واحدة من أهم اللقاءات الكلاسيكية عبر تاريخ الكرة المصرية، والتي دائما ما تتسم بالإثارة والندية، إلا أن ظروف الفريقين المتباينة تجعل اللقاء هذه المرة أقل بريقا مما كان عليه في الماضي. الزميلة رباب سعيد والمزيد في سياق هذا التقرير. تؤكد أغلب التجارب الناجحة على مستوى الأندية بالعالم أن الاستقرار والاستمرارية من أبرز شروط النجاح، وفي الأندية المصرية تبدو الصورة مؤكدة بعد أن أصبح النادي الأهلي محط حديث الوسط الرياضي بعد الفوز بالبطولة المحلية للمرة الخامسة على التوالي. الأهلي حسم الدوري، يعني ما نقدرش نقول أي حاجة تاني، هو الأهلي حسم الدوري فعلا بصرف النظر عن نتائجه اللي جاية، ولكن هو بيخوض المباريات اللي جاية برضه زي ما بقول زي على فايلر، زي فكره وفكر كارتيرون، ان هو عايز اجرب لاعبين لمباراه الوداد، اجهز لاعبين لمباراه الوداد، اطبق جمل تكتيكيه يتم تنفيذها في مباريات الدوري، بيعتبر مباريات الدوري اللي جايه بمثابه بروفا لمباراه الوداد البيضاوي المغربي. ويعتزم الجهاز الفني لفريق الإسماعيلي على تطبيق بعض الجوانب الفنية والخططية لتعديل مركزه بجدول الترتيب، حيث يقع في المركز العاشر. الاسماعيلي المباراه تعتبر بالنسبه له بمثابه حياه او موت في ظل حاله التخبط وحاله الانهيار اللي بيعيشها النادي الاسماعيلي في الفتره الاخيره، وخاصه بعد رباعيه مصر المقاصه واقاله جهاز فني وتعيين جهاز فني مؤقت ومفاوضات مع ريكاردو انه يرجع للمره الثالثه لتدريب الاسماعيلي، ومفاوضات مع مجموعه من المدربين الاخرين، ووضعه الحرج في جدول ترتيب الدوري ده بيدفعه لإعادة النظر في هذا اللقاء اللي بيعتبره بمثابة حياة أو موت للمنافسة على ضمان البقاء، لأنه من الممكن أن يتعرض الإسماعيلي أن ينافس بشكل شرس خلال الفترة اللي جاية على النجاة من شبح الهبوط لدوري الدرجة الأولى. ويسعى الجهاز الفني للوقوف على كل كبيرة وصغيرة لمواجهة الإسماعيلي في الجولة 26 برصيد 68 نقطة، حيث يتبقى له 9 نقاط للتتويج رسميا قبل 9 جولات للبطولة
المحلية. على الرغم من تتويج الفريق الأحمر للمرة الخامسة على التوالي بالبطولة المحلية، إلا أن ساحرة المستدير لا تعترف إلا بالأداء الجيد داخل المستطيل الأخضر مع احترام المنافس الذي يطيح بأعتى الفرق. رباب سعيد، صوت العرب، القاهرة. مشاهدينا، ختام نشرة الأخبار الرياضية. شكرا لحضراتكم على المتابعة. إليك بسام. شكرا لك ناصر. والآن مع درجات الحرارة المتوقعة في عدد من المدن والعواصم العربية. مشاهدينا، بقي التذكير بالعناوين. الأمم المتحدة تؤيد جهود الحكومة العراقية لإرساء علاقات دولية متوازنة وتؤكد دعمها لسيادة العراق واستعدادها لتقديم المساعدة الفنية في مجال مكافحة الفساد وحماية استقلالية مفوضية الانتخابات. الديوان الأميري الكويتي يؤكد استقرار صحة الأمير الشيخ صباح الأحمد وينفي ما تداولته بعض وسائل الإعلام من أخبار عارية عن الصحة. دمشق تكذب المزاعم الغربية بشأن الملف الكيميائي وتؤكد وفائها بالالتزاماتها الناشئة عن انضمامها لاتفاقية حظر الأسلحة الكيميائية وتدميرها كامل مخزونها من عام 2014. مصادر مطلعة لبنانية تشير إلى أن التيار الوطني الحر أكبر كتلة مسيحية في المجلس النيابي يقرر عدم المشاركة في حكومة مصطفى أديب، وإلى أن الثنائي الشيعي سيكون أكثر تشددا في مقاربة المعايير عند تشكيل الحكومة الجديدة. الرئيس الأمريكي يصرح بأن لدى الولايات المتحدة أسلحة لا نظير لها في روسيا والصين، وأن الجيش الأمريكي هو الأقوى في العالم. مشاهدينا، تفاصيل وافى من أخبار العالم تجدون على موقعنا صوت العرب tv.com. طبتم وطابت أوقاتكم برفقة صوت العرب. السلامة للجميع، في أمان الله.